واحد Algérien داير في commentaire قال لهم اين علم الصحراء الغربيه؟ زعما هادو تاع les Jeux Olympiques، قال لهم وين راه علم الصحراء الغربيه ورايه الصحراء الغربيه؟ دوك انا ما فهمت لكمش، هذه الصحراء الغربيه غير عند les Algériens، غير عند الجزائريين اللي يقولوا الصحراء الغربيه. انا تلاقيت مع هادو تاع الصحراء الغربيه اللي راكم تهضروا عليهم انتوما، نسقسيهم نقول له انت مين؟ يقول لي je suis marocain، ولا يقول لي انا مغربي ولا اي. بصح نقول له وين exact؟ يقول لي في العيون، ولا يقول لي في بلاصه تحت مدينه واحده اخرى مانيش عارف. المهم في كاع تحت في le sud. نقول له بصح هذيك الصحراء الغربيه؟ لا، يقول لي لا، هذيك المغرب هذيك. اي انا ما فهمتش، انا والله ما فهمت. دوك هما بروحهم يقول لك انا مغربي. إيه، كيفاش نتوما تقولوا لهم هذه الصحراء الغربيه؟ الهو غير في رواحكم، الهو غير في رواحكم، الهو غير في بلادكم. شرا صاري احنا عندنا في البلاد ولا مالك؟ شرا صاري؟ الناس ما كانش خدمه، les jeunes راهم يقروا يتخرجوا ما كاش الخدمه، الناس راهم في la merde. بركو ما تزعقوش ولا هذا الماء ما كاش، الناس باش يغسلوا مصاصيطهم ما كانش. بركو ما تشكلوا علينا غادي الصحراء الغربيه اين عالم تاعهم، وحنا رانا معاهم وحنا رانا منا وحنا باغيين نحروهم، وتشكلوا علينا بزاف. والله مركتوها انتوما كاع مركتوها. مازال ما لقيتش كيفكم انا، والله مازال ما لقيت.